أصدقائي اللذيذين، هل أنتم جاهزون لفقرة التسوق؟ اليوم عندنا تسوق كثير. What؟ ماذا تريدون؟ أه؟ شغل ضوء المكتب؟ ليش ما خلصوا تنظيف؟ بل ولا وصلوا للمكتب؟ والله كثير حبيبي، اللي جنبنا 3 ساعات كانوا فرموها فرم بيومتها. والله اعطوني افرمها انا ب3 ساعات. 3 اشخاص وصار لهم من الساعة 11 الصبح. والله كثير. على فكرة هدول على الساعة، عرفتي؟ بيشتغلوا بالساعة. بس كثير اجوا، يعني بين 3 ساعات بين 9 ساعات. من برا ومن جوا؟ برا بس الواجهة يعني عم والباقي الحيطان عم يرشوها رش، يعني ما انه عم يفرق، بس الازاز عم ينغ. يا ريتني اخذت رقمهم هدول اللي اجوا نظفوا هون جنبنا، يا ريتني حكيت معهم، مع هدول جيراننا، لسه ما سكنوا. هو وقت اللي شفتهم انا، بس وقتها هذا مو واقع، خفت اروح لعندهم حتى. وين هون المكتب؟ فاجوا والله 3 ساعات خلصوها، يعني احنا صار لهم من الساعة بدكم تقولوا هن اجوا 10 بلشوا 11 لحتى جابوا السقالة وهيك لطلعوا. من ال11 لل7، ايه 8 ساعات صار لهم، وبدهم اكيد لسه وقت، لسه هلا ما خلصوا. فكتير اخذ معهم الموضوع. خليني اطلع اشوف. عوني الساعة ب5 جنيه والحسابة بتحسب، الساعة ب5 جنيه والجيبة بتحسب. شو؟ اختي برقبتك. لا إذا حبوا يعني عندي غرفة فاضية، اطلعوا ناموا. شوف يا سيد راسي كثير، الله يعطيهم العافية، بس كثير. حياتي. اختي. نعم يا عمري. شو بك انت وقعتي؟ حماتي اللي انت حياتي. ما شاء الله عليكي، يسلم لي البلاك. انا شو بدك عم تغزل بحماتي؟ شو بدكم مني؟ ضوء المكتب شغلت افتح البرادي، ما ضل ضوء للشباب. شو خلص خليه. Thank you sir. Up up office light light open. ايه open light please. Yeah. وين بدك تلوح؟ انت بدي الوخك، لازم تروح تحلو على هالشعرات، كفشك كفش الزير سالم صاير. هسه بس تروح ماما على الصالون بتاخذك على الصالون. خير ان شاء الله. شو في؟ مين هدول؟ مين هدول؟ هيك اشياء للبشره. للبشره؟ فكرت للماكينه بدك شيء تحطي بقلبها مواد تحطي. لا خلصنا نظفت ما شاء الله. والله شو عم يلمع تلميع، شو هاد؟ عاملين لي عليهم كمان شو اسمه عرض، يعني هدول كثير كثير مهمين. شو هن هدول مشان إيه؟ البشرة سيروم وحركات. سيروم وحركات؟ مو جبتي معك من تايلاند؟ جبتي لا، تايلاند معك، هدول جبتي الوزراء تبع هدول تايلاند جبتيها معك كوريين لهون. يا كوري يا صيني. كوري يا صيني. كثير هدول set جايين. ماشي ماشي. يلا. بعت لك يلا. اطلبهم. تفضلوا. اي ما مخيل بعت لي. بس ليش على شو بعرفني دايما بنسى حالي. تفضلي حماتي اللي انت حياتي. تفضلي يا عمري انا، تفضلي تفضلي يا حبيبتي. طيب تمام. دير بالك يوقع يبليني. فكون فكوا معهم هدول؟ ايوه بس نعرف نركبهم، ما تروح توقع فوق راسنا، ما ثبتوها مضبوط استراحة. بكون نازل بالسيارة، يا اختي يا اختي يروح يروحونا الشباب، تروح توقع فوق راسي. العمى نزلتها نزلتها هي اذا نزلت والله بتقتل الواحد. ورديني لشوف النظافة. ايوه بتعرف لازم نفتح الستاير لنشوفهم اذا نطفوا عوني. ايه هلا على النهار انا شفتهم نطفوا هدول. إيه. بتحسهم هلا الضوء الليل بيكشف. افتح افتح، انا مثل الحماية، افتح لقلك. لك افتح. تعي حماتي، تعي حماتي اللي انت حياتي، تعي شيكي معي. ورجيني بس والله عم يلمعوا تلميع، عم يلمعوا. ورجيني. لا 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 لا، طلعوا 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 جنب الضوء، شايفين؟ شايفين جنب الضوء؟ يا عيني. لا لا تعي تعي راحة نفسية، تعي لعندي شوفي الحماية أو جوزك. لا على فكرة أنا جنب حتى الضوء، هون، شايفة؟ حتى تحت. لا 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 no no okay ما في مشكلة. حتى تحت بالجهة الثانية في. عاوني شغل كل الأضوية، عاوني. هلا شوف هو بده تنظيف كمان من جوا ريتشو، بس في لا هاي من جوا متأكدة؟ إيه، من جوا. دقيقة لأشوفها. من جوا. جزء من جوا يا ماما. من جوا ريتشو. ايه من جوا، بس من فوق معقولة من جوا؟ لا من برا مبينين، من برا مبينين، شايفين؟ لبين هلا بقى بنضل بنجيب شرك لبين ما نلاقي شركة على يعني نتعامل معها. شايف هذا هيك من برا، هذا من برا، هذا عاوني ولا؟ تعال شوف، تعال شوف، تعال تعال افضح عينك، انت بتصير حماية بس علي. تعال شوي، طلع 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 فوق، طلع. شوف رح فوت بالتليفون، طلع. هدول من جوا. لا من برا. عيطتهم اياهم مرتين حتى بالمطبخ. علي ما علي. تعال شوف، تعال تعال. جوز من جوا ماما. تعال شوف. ايوه لك لا تقول على بكره بتجيب لي هدول خفافيش 5 5 6 5 6 بيجوا على البيت الصبح. ايه ها طفوا ضوء المطبخ. ورجيني ورجيني لشوف. هيك حماتك بتدخل لعندك بتعمل بالزوايا. ريتشو حماية. لا عادي حبيبي، بس لا احسن من اول. خلص منيح عادي. كله عيطت اياهم مرتين، طلع كلهم من جوا. ايوه يعني عامل عليه حماية انت كمان. ايوه بس انه كل هالوقت، قصدي المدة اللي فوق. ليك ليك ليك، الله يفضح عينك يا عوني. ليك ليك ليك، مستحيل هذا من جوا. مستحيل مستحيل مستحيل، هذا من برا واضح تماما. ما عم شوف انا. جنبنا 3 ساعات خلصوها، المدة اللي اخذوها حرام ما لازم. لا رحت شفت. ايه هون هذا كله تعبتين وسخ وماشي. هذوليك ما منظفين مزبوط. فرحان عليهم، كبروا كبروا. وينها؟ بس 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 بس. تعي. فكرت بدي طعمية راحت. في عندكم وليه؟ عندكم اكل. على فكرة عوني جاب لي تراب وجاب مكان ليعملوا بيبياتهم وكاكاياتهم. اي هلا بس.